هوي، في شنو؟ مالك؟ فار، فار، في فار. فار؟ في فار في البيت. طيب، وين المشكلة ما يكون في فار؟ ما طبيعي اي بيت يكون فيه فيران وصراصير، وين المشكلة؟ لا، انا ما حنوم الليلة وفي فار في البيت. طيب، انا اعمل شنو هسه؟ طفشوا. اطفشه بشنو؟ امشي جيب سم الفار. سم الفار؟ سم الفار اجيبه من وين هسه؟ من الصيدلية. سم الفار من الصيدلية؟ ناس امي كانوا بيجيبوا من الصيدلية. يا فار، تعال تعال تسمم يا اخي. هتسمم؟ انت خدت الاسم ولا شنو؟ لا لا يا اخي، دي جبنه، والله جبنه ظابطة جبنه. طيب، اكل منها حتة، اكل منها حتة عشان اصدق انك ما اخذت لي حاجة. اكل شنو انا ما قاعد اكل جبنه عشان القولون. اجيب يا اخي، معقولة لكن يا حبوب خدت لي سم الفار في الاكل؟ عيب عليك يا اخي. وانت عرفت كيف فيه سم الفار؟ معقولة يا اخي، اخوك خبره. والله دي ما فكرتي، والله دي فكرة المراة، حلفت ابت، والله قالت الليلة ما ببيت في البيت الفار قاعد. زح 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 زح، خليني اضربه بالشبشب. انت بترفع لي الجزمة؟ ترفع لي انا الجزمة؟ دار تضرب انا بيجي يا ماما. شنو يا ماما؟ ما تلم جماعتك ديل يا man. معلش معلش، امشي انت، امشي. اسمع اسمع، بصراحة يعني انا دايرك تطلع من البيت. اطلع من البيت ده ليه؟ هو بيتك؟ اي بيتي يا زول، ده كان زمان، ده كان زمان. البيت ده ما بقى بيتك، ده بيتي انا، ده بيتي. شفت البيوت دي كلها بيوتنا نحن، وما طالعين منها، والله العظيم ما طالعين من البيت ده. هو يا زول ده بيتي يا زول، يا زول دي غنايم حرب، قلت لك دي غنايم حرب، ونحن ما سايبين البيوت دي، قاعدين فيها، نعرس فيها، نعيش فيها. غنيمة شنو يا غنيمة شنو يا اخي؟ قلت لك اطلع من البيت ده، ما طالع. قلت لك انا ما طالع من البيت ده، ما هطلع. البل بس بل بل، والله شفت الليلة، شفت بيوتكم دي، الله تاني شفتها الا تجوا تعاينوا لها من بعيد. ما قادر تطلع، انا بوريك. في شنو يا حبوب؟ المشكلة شنو؟ يا اخي الفار ده ما داير يطلع من البيت. ليه؟ ما بعرف، ما داير يطلع. لا لا، انت دايرة يطلع ليه؟ كيف ليه داير يطلع؟ ما لازم يطلع، البيت لازم يكون نظيف، يعني ما يكون فيه قوارض. والله قرض انت. احنا قوارض؟ لا لا لا، انت ما من القوارض، انت من الثدييات. انا شخصيا الفار ده طالما ما قاعد يعاكسني في البيت وفي لقمة عيشي، انا ما هعمل له حاجة. هو يا زول ده بيتي يا زول، ده بيتي، دي بيوتنا، دي بيوت المواطنين. في شنو اللي قاعدين فيها يا زول؟ ما طالعين، ما طالعين. بتطلع يا زول، في شنو؟ دي غنايم حرب، دي غنايم حرب، البيوت دي غنايم حرب، ونحن خلاص خدناها. غنيمة شنو انت؟ غنيمة شنو؟ دي بيوتنا بانينها بعرق جبيننا. عرق جبين شنو يا زول؟ عرق جبين شنو؟ البيوت دي كلها بيوت الكيزان قاعدين فيها انتم. ادوكم ليها شنو؟ الاراضي انت طلعتوها كيف؟ ما من الكيزان. شنو من وين؟ شغال وين انت؟ شغال في الخليج انا. يلا شفتوا انتم المغتربين ديل بالذات؟ انتوا شو احنا شفت حاقدين عليكم اصلا، شفت المغتربين ديل؟ انا شخصيا حاقد عليكم. قلت لك اطلع من البيت ده يا زول، ما طالع، ما طالع يا زول، ما هطلع من البيت ده. دنيا زايلي وزايلي نعيمك.